السلام عليكم ورحمة الله. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. ان شاء الله هعمل معاكم النهاردة الرز البخاري بالفراخ. ما شاء الله اكلة جميلة جدا هتعجبكم. هنسمي الله ونصلي على رسول الله ونبدأ مع بعض. معايا هنا فرخة متقطعة قطع، وغسلتها طبعا وصفتها كويس جدا. وهبدأ ان انا هنا حطيت الحلة على النار، وعليهم معلقتين سمنة بلدي، وهبدأ ان انا اشوح فيها الفراخ. هديها هنا صدمة، وهبدأ ان انا اديها صدمة كده في السمنة او المادة الدهنية اللي انت عايزاها، ونبدأ نشوحها فيها. طبعا الاكلة دي جميلة جدا، من الاكلات اللي معروفة عندنا في العزومات وفي الافراح، فبتبقى جميلة جدا بصراحة، وبيكون لها مذاق حلو جدا. ومن الاكلات السهلة، يعني مش مكلفة ولا اي حاجة، وبرضه هي مش صعبة. هنا خلاص هبدأ ان انا احط بقى البهارات بتاعت الفراخ. عندي هنا نص كوباية طماطم معصورة. هبدأ ان انا اقلبها كده في الفراخ بعد ما اديتها صدمة، وهبدأ ان انا احط عليها البهارات. عندي هنا معلقة ملح ابيض. طبعا اي بهارات حابة انت تحطيها عادي. معلقة فلفل اسمر، بهارات الكبسة، 7 بهارات. هنا حطيت اللي هي الليمونة المجففة، وحطيت قطعة صغيرة من القرفة، وحطيت معلقة 7 بهارات. اي بهارات انت حابة تحطيها او تضيفيها حسب رغبتك انت. بتبدأي بقى تقلبي الفراخ دي في البهارات كويس لحد كده ما تتشبع منها. ما شاء الله الريحة جميلة جدا. ريحة البهارات مع الفراخ ريحتها جميلة جدا. هبدأ ان انا اقلبها كده على الوش التاني. طبعا هسيبها هنا على النار حوالي ربع ساعة او نص ساعة، تبدأ الفراخ بس تاخد نص سوا. وهبدأ انزل عليها هنا بالرز البسمتي بعد ما غسلته وصفيته كويس. هبدأ ان انا انزل عليها هنا على الفراخ بالرز. طريقة سهلة جدا وبسيطة وما فيهاش اي فينش، يعني جميلة جدا واي حد يقدر يعملها. هبدأ اخلص هنا كمية الرز مع الفراخ كده. هبدأ ان انا اقلبها مع بعض كويس. وهنزل هنا برضو عندي كركم، او هنا بودرة الزعفران، بنزل بيها على الرز. بتدي لون جميل جدا للفراخ وللرز، بتبقى فعلا روعة. وهنا هزود بس التتبيلة شوية عشان الرز اللي احنا حاطينه. هنا كل كوباية رز بحط عليها كوبايتين مية او كوبايتين شوربة، يعني كوباية رز مع كوبايتين مية. هنا بقى هظبط القعد بتاع الرز كويس، وهبدأ ان انا اغطيه واسيبه يستوي على نار هادية. بصوا هنا الرز مفلفل وجميل جدا، وشكله بصراحة روعة، والريحة جنين. حاجة كده سهلة وبسيطة، وهتخلصيها في نص ساعة. أكلة جميلة جدا. يا ريت اللي يشوف قناتي أنا يوميات تيتا ما تنسوش تدعموني بلايك واشتراك للقناة لو أول مرة تشوفوني. والسلام عليكم ورحمة